السلام عليكم حباباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. عاودت وليت لكم فيديو جديد ومشروع جديد ان شاء الله يعجبكم. قبل ما نبدا في الفيديو حبيت نشكركم كامل على التفاعل ديالكم في زوج فيديوهات الاخيرة اللي حطيتهم. كانوا كاينين بزاف مشاهدات وكاين بزاف تعليقات ايجابية. نقول لكم حباباتي يعطيكم الصحة وربي يجازيكم. بالنسبة لهذا المشروع اللي حنديروه الان، عندنا هذاك المسمار اللي شفتوه مع الاول اللي وريته لكم، ونسحقوا هذا العقاش. العقاش هذا 0.6، يعني هذاك الصغير كامل. الحين تحتاجوا 5 خيوط. عندك هذا الاخضر وكاين الاحمر والاصفر والازرق وال orange. هذا les accessoires، حنخدموا les accessoires تاع القبايل. تحبوا ديروا les couleurs اللي حبيتوهم ماشي مشكل. نحكموا هذا المسمار ديالنا كما راكم تشوفوا ونديروه في العقاشه. العقاش هذا يدير 6000 للخيط. انا نشري بالجملة، يعني كي تشرو بالجملة حتستقام لكم رخيصة. واللي يقولوا لي من تشري الجملة، كاين بزاف سقساوني من نشري الجملة. نشريها من دار البيضاء، كاين حوانت يبيعوا الجملة. شوفوا هنايا كيفاش درت هذاك l'anneau تاع العقاشه، يجي يعني ما كبير بزاف ما صغير، ولازم يكون مواسي على زوج، يعني الدورة ديالو على زوج ماشي على 3، parce que يكون ديروه على 3 راح يبان لكم في الخيط وما يجيش مليح. انا كملت كامل هذاك العقاش ديالي كما راكم تشوفوني خدماتو، راني موجداتو. لازم توجدوا الخدمة ديالكم من قبل، من بعد باش تبداو تركبوا الموديل ديالكم. هنا عندي parure تاع قبايل شريته 160,000، ماشي جملة détail. لهنا اني مونطيتو كامل. عندي الخاتم المناقش وهذوك les motifs صغار. عندي هنا هذا l'anneau. هنايا درت الخيط ديالي ركبته في هذيك l'anneau الكبيرة. من بعد حنركب لهنا 10 عقاشات. ديروا les couleurs كامل اللي عندكم هذوك 5. اني نزرب بزاف الفيديو parce que جاني طويل، بصح نتوما يعني اذكياء على بالي تفهموا كيفاش راني نخدم. هاي ليك هنا ما تقدروش ديروا هذيك الاخرى cache-nœud. ال cache-nœud ديروه فيه خيط يكون فيه غير خيط تاع عقاش واحد، بصح كيما حنا حين نركبوا بزاف العقاش ما يجيكمش فيه يطيح يتقطع يعني. لهنا دوك نحسب 80 وحده تاع العقاش كيما راكم تشوفوا، نحسب 80 اللي فيهم المسمار. ندير هادوك 80 كامل، من بعد نبدا ندير في les motifs. Bien sûr 80 ماشي حين نديرو زعما 5 خضوره و10 orange، non، لازم بالحساب، لازم يكونوا كاع كيف كيف. Sinon اذا درتو couleur اكثر من couleur راح يجيكم الموديل جو مايل بزاف. زعما اذا درتو couleur في الغوج راح يجيكم الموديل هذا مايل بزاف للغوج. بصح اذا درتو ال mélange ديالكم 10 10 10 يعني بالتساوي راح يخرج لكم موديل شباب. بصح يعني كل موديل كيفاش، يعني même تقول لكم ال cliente ديالكم على حساب، ديروا لها على حساب الروبا ديالها. اذا كانت زعما في الغوج ديروا لها، تكثروا لها بزاف الغوج. دوك نعاود نخدم لكم des modèles واحد اخرين وتشوفوا la différence. لهنا شوفوا هادو les motifs، عندي 8 في هاد ال parure فيها 8 les motifs هكذا. شوفوا هاد les motifs انا ندير لهم هذيك l'anneau الكبيرة، من بعد نديرهم في هذاك الخيط. من بعد حنحسب 25 وحده، راني حاسبه هنايا 25 وحده تاع العقاش. مور هذيك 25 حنزيد نحط motif واحد اخر، وهكا حتى نكمل les motifs ديالي. يعني ما بين motif و motif كاين 25 وحده تاع العقاش. وفي الجناب يعني في مع الاول كامل واش درنا يا اخي 10 فارغين يعني ما فيهمش المسمار، ومن بعد درنا 80، من بعد درنا ال motif، ومن بعد درنا 25 عقاشه. فيها مسمار، من بعد نديرو ال motif. وهكا نكملو رايحين يعني هكايا حتى تكملوا les motifs ديالكم بين 8. انا ما نقدرش، مستحيل نقدر نصور كامل les étapes parce que بزاف صعيب مع التصوير، بزاف بزاف صعيب. راني نوريكم هنا بلي يعني نكمل. شوفوا هذا هو الموديل اللي تحصلت عليه كما راكم تشوفوا. كملت كاع les motifs ديالي 8، ومن بعد درت 80 عقاشه واحدة اخرى بالمسمار، من بعد درت 10 عقاشات بلا مسمار. من بعد حنحط هذاك l'anneau الكبير، نعاود نربط عادي، نربطو كما راكم تشوفوا هنايا. قلت لكم هنا تستغناو على ال cache-nœud parce que راح يتقطع لكم الخيط، عندنا العقاش بزاف. ربطوه على زوج مرات، من بعد عاودوا دخلوا هذوك زوج خيوط كامل في هذاك العقاش. يعني كانت شوية صعيبة باش نصور، قعدت فيها شحال هذه المرحلة. انا قطعت التصوير، من بعد راني نعاود نوري لكم. شوفوا لهنا عاودت ربطت هذاك الخيوط ديالي، عاودت ربطتهم كامل باش نضمن باللي مستحيل الخيط يتقطع. تعاودوا يعني اذا جاتكم العقدة للفوق تعاودوا تحبطوها كما راكم تشوفوا هكا في الفيديو. اخواتاتي لهنا نستاهل بزاف les j'aime parce que بزاف بزاف صعاب هادو المراحل، يعني ما يوروهولكمش هادو المراحل parce que يجوا بزاف طوال في الفيديو، ما يوروهولكمش ويجوا صعاب مع التصوير. نسحق بزاف les j'aime لهنا في هاد المراحل، راني نوريكم ب les étapes يعني بالتفصيل الممل. هاي لك هذا هو الموديل اللي نحصلوا عليه. من بعد راح نديروا سناسل هادي، يعني في ال côté نديروا سنسله. هاي لك السنسله هادي درت لها l'anneau ودرتها هكا عادي، يعني قاعد كنعرفوها، و fermoir bien sûr. هنا بالنسبة عندي هادو المناقش. بالنسبة للمناقش المسمار لازم يكون في الصغير كامل، لازم هذيك الثقبه تكون صغيرة، sinon راح يبان لكم بزاف شامت في المنقشه حيبان. شوفوا هنايا درت المسمار قسمته، يعني نحيت منه شوية. شوفوا هنا la différence ما بين اللي كنت نخدم بها وما بين تاع المنقشه، ماشي كيف كيف. هنا ديري 10 تاع العقاش وتنحي هنايا عندك l'anneau هنايا تجي صغيرة. انا راني حبتها، راني حابة تجي كبيرة هذيك l'anneau باش نقدر نحط فيها 10 عقاشات، sinon اذا درت هذيك صغيرة راح تجيني فيها غير 3 عقاشات ما يجيش شباب. كما راكم تشوفوا انا نكمل كامل هاد الخدمة. لازم تخدموا بزوج les pinces. يعني سهلة ما فيهاش خدمة كبيرة. نتحصلوا على هاد زوج مناقش كما راكم تشوفوا. بالنسبة لل gourmette شوفوا كيفاش خدمتها. هادوك les motifs اللي جايين في le côté جايين هكاك هما، برك انا زدت لهم هنا l'anneau الكبيرة كما راكم تشوفوا هنا كبيرة، راكم تشوفوا في ال côté هذه كبيرة l'anneau. تعاودوا تخدموها نفس الشيء كما خدمت هذيك السلسلة كيف كيف، وعمرت 40 وحده في الوسط. بالنسبة للجبين لهنايا، هنا الجبين عادي كيف كيف les motifs هذوك تلقاوهم مع هذيك ال parure اللي قلت لكم عليها. اذا حبيتوا تشرو هذيك ال parure ما لقيتوهاش قولوا لي خواتاتي في les commentaires، ولا روحوا لي في الانستغرام نبيع لكم، يعني ماشي كاع مشكل. هنا بالنسبة للجبين كما راكم تشوفوا تعمري في الجهة التحتانيه تعمري 25 حبه، ومن الفوق تعمري 21 حبه باش يجيكم لتحت. قلت لكم باش يجيكم لي لتحت حابط ولي الفوق عادي، يعني ما يجوش متساويين في العقاش. لهنا نربط عادي، يعني نفس الطريقة اللي نعتمدها في كما السلسلة اللي خدمتها لكم مع الاول، نفس الطريقة. هاي ليك هذه هي النتيجة اللي نتحصلوا عليها. هنايا بالنسبة لل motif اللي في الوسط درت له هذيك العفسة اللي تجي هكايا، ما تجيش مع la parure، يعني تقدروا ديروا اي motif واحد اخر تاع قبايل. هذه هي نتيجة خواتاتي اللي نتحصلوا عليها. بزاف بزاف شباب هذا الموديل ومطلوب. ولا هنا خواتاتي لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. خواتاتي نتلاقى في فيديوهات اخرى، وسلام.